شفت واحد الحاجة ضحكتني. قالت يا سيدي شروق شفت الدهون وقالت الحرام يروحوا في الحرام وموتوا بالقنطة. Franchement, oh putain. شوفي شروق راهي تزي معاه انتي لو انا عندي شفت الدهون ça fait longtemps حيت شفت الدهون والبوتوكس مازلتي ما سمعتي بش بيه، حوايج اخرين مازلتي ما سمعتيش بيه، مادام حديريه انتي خيرو بيه. شتي الباتلان هذيك اللي رحتي كي رحتي لبلادي تنعتينا الدوار وين ساكنة يا اخي دوار يا جبري يا اخي، هذا وين حدي شفت الدهون ولا شو. صورة الحرام يا غي قلت لك هذيك النهار، قلت لك انت قلت لك انت ماكش متفاهمين déjà، قلتها لك هذيك النهار. ما يباني والو نهار كتخرجي بال filtre tout ça ماك بنت فاهمين لا والو. هي خي ديك المرة نهار كي بديتي تخدمي لهنايا قلتي انا رمضان ما عرفتوش في البلاد، عرفتو juste انا في فرنسا كي جيت انا لفرنسا عرفت رمضان. ومن بعد كي نحيتي زعما المحرمة زعما قلت انا jamais شوف il faut pas me casser les pieds. ايا قود عليا حنيك انتيا خليني نهضر. المهم قلتي رمضان عرفتو غير هنا في فرنسا ما عرفتوش في البلاد، صافي في الدوار تاعكم كنتو كل تاكلو. انتم الشروق هذيك تاعكم هذيك تاع بكري هذيك اللي جبت الواحد الطابونه هذيك الكحله وجبت البرمة هذيك الكبيرة وقالت لك البركوكس البربوشه وما نعرفش شي هو. déjà مرحبا vous croyez que الشروق هذيك تبدلت. الشروق دوك ولا تتسوق ولا تعرف الطوموبيل كي قاعدة في الطوموبيل. كي يطيحوا على المشاهدات دز بناتها هكا بالمؤخره تاعهم يدوروا قدام كاميرا بالمؤخره تاع بناتها هكا كي يطيحوا على المشاهدات وموتوا. قلت لك موتوا من الموت شفت ça fait longtemps وحنا درناه والبوتوكس ça fait 20 عام وانا ندير فيه واش راح نموتوا من ربي شبع جديدة راح نموتوا والله يضحكوني ناس. يدير الشفط على روحك اش دخلنا حنا. صورة الحرام يروحوا في الحرام حنا عم بالنا. بصح ليه تقولي صورة الحرام؟ ليه الحرام زعما ما فهمتش. ياك تتعبي هنا في اليوتيوب وتوسع عليا زعما صورة الحرام. قاعدة البلد ديري حوايج اخرين. ديري حوايج اخرين كنتي وخلطيهم مع سواء تاع اليوتيوب ولا كلشي حمار حمام طار ولا كلشي حرام في الحرام تحرم كلش. ها انت اللي قلتيها بفمك ها parce que انا jamais قلت الصوار اللي نتوشي فيهم هنا تاع اليوتيوب قلت بلي راهم صوار حرام parce que انا عم بالي بروحي بلي نتعب بزاف انا في اليوتيوب tout ça و jamais نقول على صوار تاعي حرام. انتي قلتي الصوار تاعك حرام ها صافي راك عم بالك براك ديري صافي دير الحكاية تاع الترك هذيك كاينه منها صح. قالك الشروق نهار كان مع التراكه. اقسم بالله يا تجي وحده تخرج ودير les commentaires تهضر على الشروق راك عم بالكم واش ندير. هذيك المرة اللي خدت لها فيديو ديك النهار وحده جات قالت لي الشروق jamais شناها بكاس تاع ويسكي و jamais شناها بكارو ولا الشروق انت عم بالك كيما مكة خرجت لها طيطي عيناني هكا voilà comment je suis بصح ما فياش الزنا. الشروق تعمل كلش من تحت كلش تحت. إيه شوفوا انا نقول لك c'est vrai paysanne والله. شوفوا انا نقول لكم صح انا je m'en fous انا ماشي هو. هي لعبتها بنت فاميلة بزاف وبنت ناس، وعلى الفولارة quoi، تمسخ على الناس، تضحك على الناس quoi، على الفولارة tout simplement. حبت تفهمني انا شروق بلي كان jamais عملت الفولارة في حياتها، jamais عملت الفولارة في حياتها. جبدتنا واحد التصاور تاع 2017 2019، شوفوا التصاور تاعي بالشعر تاعي. بصح ça fait quelques années وانت المحرمة هذيك، ça fait quelques années، ça veut dire انتيا ديري مدايره style، مدايره الحجاب. يعني بالي بك الحجاب، شنو الحجاب انتيا؟ كي الناس يلبسوا الحجاب vraiment خصهم يغطيو هذه هكا، ما يخليوش الرقبة تاعهم عريانه، ويلبسوا حتى لهنا، ما يلبسوش لهنا. هذاك كل عام بالي بيه يعني. ايه و en plus رايحه ديري في واحد la clinique تاع الترك عملية الشفط هذيك. دوك تشوفي كيف يندبولك في كرشك، تشوفي الندبة كيفاه. مونيا هلالي هذيك يا اخي، عملكم يا اخي درت opération pour les seins تاعها، ها حكمت infection ما حبش تروح infection هذيك، الله اعلم واش يديروا لها. هضرتك صح، merci beaucoup. عن بالكم الترك هذاك c'est un bordel، il faut pas تروحوا للترك تعملوا عملية تجميل parce que c'est un bordel. اي قلت لكم l'affaire تاع ريبيكا من نهار خرجت مع صوفيا طالوني قاعدين متعاركين ومش حابين يهضروا على جال السنين تاع ريبيكا، كي دارت يقيحوا ويوليو يريحوا tout ça. وبعد ريبيكا كشتوها يا اخي تعاركت مع صوفيا طالوني، بصح ما خرجوش الهضره، بصح انا سمعت الهضرة après. ومن بعد ريبيكا شنا راحت لكازابلانكا وعاودت السنين تاعها في كازابلانكا. la vérité تقال، على نكذبوا على بعضنا. روحوا للترك، كملوا تمتك في الترك، العملية التجميل تاعكم في الترك هذيك، شوفوا واش يصرا فيكم. قدان وحده اللي تيغاطي في الترك تميتك، مدوا الدراهم تاعكم، مدوا الدراهم تاعكم تميتك، vas-y. ايه c'est vrai، انا نقول لكم moins cher، moins cher، mais vous avez pas un bon résultat. وشوفوا عجبك à chaque fois، يعني كل واحد يطلع فوق الطابلة تاع عمل التجميل ولا حاجة ولا n'importe quelle opération، ça peut يموت، يعني ما ينوضش. يعني faites attention وين تروحوا، c'est tout. Allô، oui mon frère. زلزلة في تركيا، أرواح جزائر. إلا تروح دير عملية التجميل في تركيا يا شي ما في الزلزلة ما عرفتش. والله صحيح حبيبتي نور الحياة، والله كيما نهضر معاك بنات، faites attention، ما ديروش عمل تجميل n'importe où. عبالكم هنا في فرنسا، عرفنا بلا لا في l'Europe هنايا déjà. سمعت البارح قاعدين داروا فيديو قاعدين يهضروا، قالك لي نحكموه يدير البوتوكس ولا يدير حوايج اخرين à part les médecins. قالك vous allez voir، vous allez voir. كاين واحد الحاجة حبيت نقول لكم، انا كي شفتو انا كل صباح نشوف واش كاين sur جوجل، les lois اللي خرجوا كلش. عبالكم الناس اللي تشوف l'arrêt في l'Europe ولا حاجه، حيوليو يدومونديو لكم ال passeport تاعكم، ال passeport تاعكم تكون عندكم passeport احمر ولا اخضر، حيوليو يدومونديوها comme ça باش يشوفوا اذا كان فواياجتو 3 ولا 4 مرات ولا رحتو لدبي ولا je sais pas où، vous allez rembourser tout l'argent اللي قاعدين يمدوا لكم. Faites attention. حرية، oui c'est dangereux ma chérie، tout c'est dangereux. الحرة، vous allez venir pour le 19 à la place de la République. حبيبتي j'ai pas de voiture، j'ai pas de voiture و je suis fauchée، نقولك صح، donc je prends le الواحد TGV tout ça. واللي راح المروك، مروك حبيبتي يخدموا خدمة مليحة، بصح في كازابلانكا تازي، انا نعرف دكتور تازي، c'est la famille تاع الراجل تاعي، l'ami تاع la famille تاعها، c'est un ami de la famille دكتور تازي. يخدمك من الفوق للتحت، من الفوق للتحت، فوق لتحت هيك. على بالكم اول عملية جراحه. تاع le sexe. مرا اول وحده دارت la chirurgie باش بدلت السكس تاعها، c'était où؟ C'était في كازابلانكا en 1958. نهضر على كاف. لا، شوفوا شوفوا، نقول لكم واحد الحاجه. كي تروحوا par exemple une fois، مرة في العام هكا، فهمت؟ مرة في العام حاجة هكا ولا deux fois هكا نقولوا، يعني كانت حاجة هكا رحتوا، معليش. Mais كاينين وحايد كيما نقولوا يتوشوا في l'RSA ويخدموا حاجة اخرى à côté، فهمتوا؟ Donc يروحوا بزاف في البلاد يحوسوا على الناس هذوك، مش يحوسوا على واحد عادي normal، فهمتوا؟ C'est pas ça، non. يدومونديو les passeports حبيبتي، يدومونديو passeport marocain ou français ou les Algériens، يدومونديو passeport algérien، يدومونديو passeport français، les deux. الناس كاينين يديروا ال trafic tout ça وقد يروحوا plusieurs fois، وكاينين par exemple يتوشيو la paie تاعهم وعايشين في البلاد، يجيو juste يهزوا la paie تاعهم ويروحوا للبلاد. يعني على الناس هادو، فهمتي؟ مش علينا حنا، يعني مش على واحد. C'est vrai مكا، والله والله بلال، والله كيما نهضر معاك c'est vrai. Bon البنات الدراري، نخليكم، طولت بزاف في ال live. الله يجيب الخير ان شاء الله حبيبتي، ان شاء الله ان شاء الله. طيب، bisous البنات الدراري، تلاقوا la demain ان شاء الله، تشاو.